اسمع اسمع شو يقول الشاعر حسن طالب المالكي على لسان ربعه، يقول مي صاحبك كذبت هذا القال. ربعه ربعه مي صاحبك كذبت هذا القال، شلون تريد اصدق ميت شلون؟ امس موجود هو وقاعد وياه، وهسه شلون ميت لا تصدقون. التعودنا علي بالدنيا ليش يموت، واشفع للتراب شلون مدفون. يا نايم بالقبر خلينا حاكيك، تغير لون وجهك حسين ولا بقى اللون. بعد نشفت منك خاطر تروح، اريد اشبع قلبي ويا العيون. لا يا صاحبي لا يا صاحبي لا يا صاحبي، قصرت بس بهاي. حسين ما مقصر وياكم، بس قصر بهاي بدون وداع. مو لا يا صاحبي، هو عتب عتب، هو ما عنده تقصير، الموت اجا قوه. ها يا صاحبي قصرت بس بهاي، ترجع لو بعد نقطع الظنون. يا وصفه بشبابك ما تهني، يا وصفه بشبابك بشبابك ما تهنيت، قلت عريس اريده ويا اللي عرسو. بعد شو يقول احمد؟ يقول القاطع ليك لايق مو فلاق. وانا ابو فراس ما شفته، ما فاقد وليدك. تعال هنا، تعال يا ماجد وبكي، تعال. آخ القاطع ليك لايق مو فلاق. اشتد ربعه، ربعك عرس راده وموش يبكوا. ربع اشتردوا العريس الولد. ها القاطع ليك لايق موش فلاق، مو يا عرسك ربعك فرح راده وموش يبكون. شي يقول علاوي عباس؟ يقول اريدك شخ واشوفك كون عريس عريس، اريدك شخ واشوفك كون عريس. يا وشفه يا وشفه على طولك ليش مدفون، بعد راحة الفرحة براحتك هاي، وشد حال الحزن واسود لبسنا اللون. ويا وتقول وينه وتقول وينه ربعك تون، وتقول وينه. اشتردون ربعه اشتردون. ويا وتقول وينه وتقول وينه ربعك تون، وتقول وينه. رايدينه رايدينه صاحبنا عزيز ورايدينه، قولوا له لا يبطئ علينا لا يبطئ علينا، قولوا له لا يبطئ علينا. اسمع اسمع، يقول التمينا يا صاحبنا وذكرناك، وتذكرنا المسامر والضحك ذاك، وحق عيون.